خدنا عجناح الحب يا كابتن بوب، stop stop، وقف خدنا عجناح الحب. Stop. تاكسي؟ لا، service. وين؟ قولوا بالأول صباح الخير ولا؟ صباح الخير كابتن بوب. وين؟ شفتوا إذا كان عند البابا بالمكتب؟ ما إلي عند البابا. كابتن بوب وين؟ يا قطيعة، شو معلقة الأسطوانة على كابتن بوب وين؟ لا بس كابتن بوب وين؟ هلا بيوصل، هلا بيوصل. لوين؟ مين؟ عصافير الحب؟ تعال علي، اتركيني سلم عليهم. اتفضل اقعد محلك، هيدي طيارة مش قهوة. لك يا اختي، السلام من صفات الكرام. يا حبيبي اقعد محلك، الطيارة مأخرة وانت اللي مأخرنا. غريب، هاني منعونا نسلم على الناس وهونيك كمان منعونا نسلم على الناس. لا بقدر بعرف لا. وين منعوك امبارح؟ بالسينما. والحق فت على السينما وبلشت تسلم على الناس، حتى اصحاب السينما طلعوا بلا صاع طفوا الكهرباء. بدك اياهم ينطروك لتسلم على 1000 شخص؟ ما احسن ما ال1000 شخص يقولوا عني بلا صاع. اقعد محلك. اه. يا ريت. يا ريت يا ريت. روح ان شاء الله بتضلي مرعوبه مثل ما انا مرعوب. ليكي مثل ما علقتيني بهدول البنات بدك تخلصيني منهم، ولا وحياتك انت بزتك من شباك الطيارة. انت اللي طلبت بدك تتجوز بنت غنية وبيا غني. طيب توبي اذا بعد بعيدة وبطلب بنت غنية، انا من هلا ورايح بدي بنت حلوة، حتى ولو كان ابوها عنده بس بناية. بس؟ ايه بس، انا مش طميع. شوف، اذا بتأكد انك ما رح تتجوز بنت المدير، كنت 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 بجوزك صديقتي، وكمان هي حلوة وغنية وحسب طلبك. شو عم تحكي؟ يعني هي صاحبتك صاحبتك؟ من الروح للروح. شو عم تحكي؟ طيب ليه ما عرفتيني عليها؟ ما شايفتيني عم بتعذب ورح موت. وبنات المدير؟ بنات المدير؟ قال المدير رح يكبسهم شي مرتبان. قال بنات المدير. لك هيدي صاحبتك، صاحبتك يعني كيف شكلها؟ شو اسمها؟ اسمها فرانك. شو اسمها؟ اسمها فرانك، وبيا صاحب شركة الطيارات اللي عم نشتغل عليها. عن جد؟ يعني بدك تقنعينا هلا انه هيدي الطيارة اللي نحن طايرين فيها هيدي لبيا؟ هيدي، ولك هيدي وحدة من آلاف الطيارات اللي عنده اياها. يه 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 يا حبيبة قلبي يا هلا، بتصدقي انه هيدا البي اللي بيناسبني انا؟ وبنت المدير؟ برجع بتقلي بنت المدير؟ ولك افهمي، واحد بيصح له يتجوز بنت صاحب الشركة، بروح بتجوز بنت مدير الشركة. حق معك. شفتي كيف؟ حق معي ولا ما حق معي؟ طبعا. ليكي. قلب وقلب التقيوا بدرب، حكيوا لبعض حكاية حب. عن اذنك يا شاب. قلب وقلب التقيوا بدرب، حكيوا لبعض حكاية حب. أنا عم بحكي حكاية قلب ملوعة من حلوة بتنحب، شافها مرة وكانت مرة ومن نظرتها وطب. أنا عم بحكي حكاية قلب ملوعة من حلوة بتنحب، شافها مرة وكانت مرة ومن نظرتها وقع وطب. إن شاء الله يا رب يجمعنا الحب، لا توقع على راسك وتطب. أنا واقع والوقعة فيكي، حامل قلبي تا اهديكي. أنا واقع والوقعة فيكي، حامل قلبي تا اهديكي. وإن كان حبي ما بيرضيكي، بقدم لك مفتاح القلب. حمل قلبك يلا وخلصني، واتركني حاجة تحرقصني. هيك بتقولي للي قلبه محمول كرمالك عجنبه. أنا حبيتك وشو ذنبه يتعذب كرمال الحب. إن شاء الله يا رب يجمعنا الحب، لا توقع على راسك وتطب. قلب وقلب التقيوا بدرب، حكيوا لبعض حكاية حب.